السلام عليكم في حلقة جديدة من الكافي اوتو دونك ايبيزود 16 بيان سور معنا سي شمس ومعنا سي هشام كالعادة في ليكيب اكتي اوتو كالعادة. باش نحكيو بطبيعة ريكاب فورمولا جران بري الاخراني نتاع موناكو وشنو هو اللي صار ان تيرم دو روتونتيسمون ثماش جديد ثماش حاجة جديدة صارت ان تيرم دو فازي هشام ترى قول لنا رايك. مرحبا بكم. برشا جديد دونك فيكتوار نتاع مرسيدس دونك حاجه استانسنا بها جديد اللي برشا معناها في الكاليف برشا رومانيمون صار برشا دي شونجمون برشا مره فيتيل مره بوتاس مره هاميلتون دونك عشناه الجران بري افيك بوكو دو سسبانس الاخر معناها اخر سكوندا. فوالا سورتو الكاليف هو اللي ظهر برشا لي ديفو نتاع شاك ايكيب وشاك استراتيجي نتاع شاك ايكيب معناها كومون الجير البيلوت نتاعها وكومون الجير الكورس نتاعها دونك بوكو دو شونجمون بوكو دو استراتيجي ديفيرونت بارابور ا شاك ايكيب. فوالا سينون كورس حلوه برشا باسيونونت برشا. دونك هذا خلى الريبركسيون هذيك تصير في الجران بري معناها نهار لحد. دونك شنو رايك انت في اللي صار؟ فاللي صار لقينا اللي نجموا نشوفوا حتى غلط اللي ما يغلطوهمش دي برو يجموا يغلطوهم دي زيكيب كبار في الفورمولا. معناها كنا نقولوا معناها غلط هذوما ما يصيروش في حتى ايكيب مالغري سا اكبر ايكيب في تاريخ الفورمولا غلطتهم. كيفاش تنسى اللي عندك دو بيلوت سورتو اللي صار في الكاليف نهار السبت اللي هو نهار الاحد نجرى عنه كارثه في فيراري. ان فيت في الكاليف في الكيو 1 نهار السبت فيتيل il était presque éliminé دونك دخل بدل نوفو تران دو بنو خاطر عمل ليغور هو في الدور اللي قبله و en même temps وقتها شارل كلير مازال في التوب 10 فهمت. alors que les écarts وقتها بيناتهم معناها بين الاول والبروميير اليميني اللي اقل من السكوند. لو فيت اللي هما ركزوا مع فيتيل اللي كانوا خايفين عليه على الاليميناسيون خليهم نساو كومبليتمون شارل لوكلير مالغري معناها الكونفرساسيون اللي صارت بينته هو وياهم في الراديو معناها نساو حتى باش يجاوبوه كي قال لهم المره الثانيه اسكو المونطون اي سوفيزون بور باسي ان كيو 2. فيراري نسيت كومبليتمون لوكلير سي فوكاليزي سور فيتيل وهذه اللي غلطه كبيره خاطر لوكلير كان نشوفوا اللي في الفري براكتس الثالثه الاول معناها يلافي دي اسبوار باش يلعب بيتيت حتى على البول سورتو اللي هو مونيغاس والجران بري في موناكو كانت عنده هكا البوست الزايد هكا الكونفيونس صحيت والبوبليك اللي ظهروا حتى في الكورس من بعد تنشوفوه معناتها نحكيو عليه صحيح. ومن بعد معناتها نجم نقول سامحوني في الكلمه حطمته فيراري في الكاليفيكاسيون ان بيلوت معناها جون première saison ou surtout il veut se mesurer معناها au meilleur qui est Verstappen jeune كيفو كي نشوفوا ليكيب ريد بول comment elle se comporte avec les jeunes نشوفوا كيفاش فيراري معناها اللي هي نورمالمون معناها غيرمون فيراري خاطر برمي هي اكثر ايكيب شاركت في الفورمولا من الاولانيين بكل ومن العباد اللي زون فوندي نوعا ما نقولوا لا فورمولا. فوالا دونك هي اللي شاركت من عام 1950 حتى اليوم سون معناها سون انتربسيون سوف كا اكستريم تاع صارت حرب ولا صارت كارثه ما سينون ما يغيبوش معناها سي ليسونس ميم تاع سكوديريا فيراري هذا هو القوي فيها هي ديجا اسمها يجري في الليفين نتاعها معناها الفورمولا سي دون ليفين معناها ما تحكيش معناها كي تنحي فيراري من الفورمولا معناها سي بالنسبه للو موند اونتي الفورمولا توقف معناها. طيب لازمش ننساو زاد راهو فيراري لا سكوديريا فيراري لا ايتي كريي في وسط الفا روميو عام 29 معناها كانت هي لو ديبارتمون سبورتيف دو الفا روميو. بعد هذاك علاش قعدت برشا وقت خاطر ممنوع عليها انها ترجع معناها تستعمل الاسم هذاك الا عام 48 ما نجمت تستعمل الاسم هذاك بطبيعه الامر وبدات وقتها الرحله نتاع الفورمولا بالحق والكراهب الاولاني بكل هو نرجعوا للموناكو جوست تحكي لنا شنو اللي صار غيلمون تيرم بهالتحطيمه هذه انه ما ينو با بيان جيري ليكيب نتاعهم شنو اللي صار نحكي اون تيرم. انا بالنسبه لي انا فيراري غلطت برشا مع لوكلير خاطر سي ان جون depuis le début de la saison. لا والحاجه اللي اخطر اللي معناها انا اللي لاحظتها من الجران بري اللي قبله اللي معناها
تخلي لوكلير معناها تشوف les 5 premiers pilotes ils roulent en train de pneus soft ou médium تحط له هو هارد اللي فما كان 3 بيلوت وبداو بالهارد من الديبي دو لا كورس في البرشلونه تجيه انت او ميليو دو لا كورس وتحط له هارد معناها وقفته معناها ما تخليتوش استراتيجي داتاك فوالا سي بوتي با اون استراتيجي داتاك مي علاش تخلي له الشانس نتاعو. وحاجه اخرى ليزي غلطت مع لوكلير زادت غلطت مع فيتيل علاش خاطر وقتها فيرستابين قدامهم كانوا يجموا يخليوا فيتيل يديباس لوكلير مش تخليه 3 كاتور سي انورم يديباس فيتيل اي معناها لا هو كان لوكلير فيتيل ولوكلير وبعد قلبوا لا هما كانوا ماكس فيرستابين فيتيل وراه لوكلير بالهارد وراه فيتيل خلاوه يجي بعد شونجمون دو بنو بعد شونجمون دو بنو خلاوه 3 كاتور سي انورم في كورس معناها خد بالك في موناكو اللي ماشي ساهل لا نحكي في برشلونه نحكي كيفاش وقفوا لوكلير ما نحكي لك كيفاش ديجا لوكلير دخلوه في دوامه نتاع غلطات رجعنا بالتوالي تو في الاغلاط نتاع فراري من الاول وكل هذوما اللي باش يوصلونا لبعض موناكو معناها سي لو ريزولتا سي لو ريزولتا سي اون ريبيركسيون هي شنو هي السيركوي ولا سيركوي سي اون ريبيركسيون اللي البيلوت يولي ما عادش عنده كونفيونس في روحه انت تعيش احنا ساعات انا كي نعمل كورس ولا حاجه كي تصير غلطه مع ميكانيسيان مع اي حاجه معناها سا ريبيركوت سور الكورس اللي جاي فوالا يعطيك الصح. تزيد لتوا نرجعوا لموناكو تزيد تعمل له اون فوت دو كاليف اللي هي سامحني اون فوت دو ديبيوتون ديبيوتون على الاخر معناها انت تشوف لي زيكوري الاخرين معناها كومون معناها يجير لي بيلوت نتاعهم زوج لي بروتيج ويليامز رونو كذا اللي بروتيج في الكاليف صحيح يعملوا غلطات بعد في الكورس اوكي مي في الكاليف اللي بروتيج يحاولوا يحطوهم او بروميير رون دو معناها في الجري دو ديبار فهمتي كيفاه. حاجه اخرى غلطه في فيراري نلاحظوا باغ اكزومبل كي حتى من قبل في مرسيدس روزبرغ ولا هاميلتون يغلطوا راو نيكي لودا توتو فولف ياخذ لا بارول اللي بروتيج يبعدهم هك البريسيون ميدياتيك هذيك. في فيراري راو لي بيلوت هما يسكسبريم معناها يا با اون بروتيكسيون تاع لي بيلوت فهمت انا ماتيا بينوتو ما مريناه الجمله يبروتيج سي بيلوت. على ذكر لي زانترفونون معناها في الكورس واحد وكل شيء هاميلتون 67 تور يجري ان تران دو بنو دو ميديوم دخل بيتر بونينتون الانجينيور نتاع الكورس نتاعو معناها وكل شيء يتكلم هو وياه معناها فهمت كيفاه. من بعد شكون يتدخل في الريسبونسابل استراتيجي نتاع جاك اليسون جيمس اليسون يتدخل معناها عطاوه كونفيونس خاطر السيد حاسس روحه قاعد ماهوش فاهم روحه خاطر هو اللي كونسونطري سور لا كورس كونسونطري على ميكس خاطر هو يقول لهم راهو يفام ديباسي يقول لهم فوتر لو ريتم اي بون يقولوا له راهو خاطر هو معناتها يعطيو الكونفيونس للبيلوت يخليه يسكسبريم سور بيست مش يبدا يسوق خايف هذيك القوه نتاع مرسيدس سي توت اون ايكيب معناها احنا حكيناها للي يحب يتبع تري سودي على الاخر انا حكيناها مره اخرى في الابيزود 15 تاع الكافي اوتو سبيسيال فورمولا هو زاد اللي يحب يشوف الديتاي هذا اكثر باش نحكيو جوست شويه باش تعداو الوقت لا يرحم دونك الكاليف حبينا باش ما نقعدوش نحكيو كان على فراري ومرسيدس لازم نحكيو زاد حتى ثم دوتر بيلوت اللي بوتيتر في دوتر ايكيب اللي نجموا يوريو دي بيرفورمانس معينين او نيفو دي كاليف وزاد حتى او نيفو في الكورس معناها في الجران بري بيدو واللي هما سي دي زيتوال اللي نجم يكونوا معناها ايتوال مونطونت معناها كيما رينا زاد لو ريتم ماغنوسن في لي كاليف معناها لو ميور دي زوتر خاطر نقولوها باغ لي 3 تيم في الفورمول 1 فما نيكار من بعد فهمت ما عادش تدخل حتى البيلوت اسكو باهي ولا لاحظوا لي ماغنوسن il a réussi معناها سيكستيربي من الحكايه هذيك وإلى سيني ان 5e طون بون هو 6e خاطر فما البيناليتي دو 3 بلاس تاع بيير غازلي اللي خليته يخدم بين بلاس صحيت فهمت اما il a fait des efforts بيان سور كي نشوفوا احنا غروجون من الكيو 2 خرج 14e ولا 13e ونشوفوا ماغنوسن 5e سي كو يا لو تالون كي جو فما معناها لو تالون كيما زاد ريكاردو اللي الغنو اللي ديما نلاحظوها من الحقيقه مازلنا ما فهمناش في لي كاليف باهين وفي الريتم دو كورس en termes de stratégie ou de performance ils sont pas encore là le Renault malgré ça Ricardo عمل كاليف باهيه برشا خرج 6e ورا ماغنوسن
كيما فما les deux pilotes Toro Rosso اللي هي une équipe de fond de grille خاطر l'équipe junior تاع Red Bull ils ont réussi à معناها باش يدخلوا للكيو 3 اللي هي التوب تيم معناها les 5 توب تيم بدو جون بيلوت اللي هما دانيل كفيات اللي هو ريفونون والكسندر البون اللي هو روكي سنة وخليو معناها ماكلارين نوريس برا هولكنبرغ برونو وراهم معناها ils ont réussi à faire une très très belle performance في سيركوي صعيب كيما موناكو اللي ظهر اكثر التالون تاع البيلوت اكثر من التالون تاع الفيتيس دو بوان تاع الكهرباء فو ديجا النوعيه نتاع السيركوي معناها اللي هو خاطر سان سيركوي دو في اوربان فوالا ما نساوش اللي ريكاردو عملوا الهز الجران بري دو موناكو وإلا سيني لو ميور طون وافيك دي بروبليم دو باتري عملوا كان ذكروها دي بروبليم دو باتري لا réussi à tenir وعمل الميور تور دو كورس اون 10 بريسك اون 10 350 مليون دو سكوند اللي سنه طيحوا هاميلتون في الكالي قبل بوتاس اون 10 252 بعد هاميلتون طيحوا اون 10 166 معناها كيلكو مليون معناها باش تشوف اما نجم نقولوا لي بوتاس غلط في الكاليف خاطر الحقيقه حسينا هاميلتون il était pas à l'aise avec la voiture حسينا لي بوتاس il était très performant في الكاليف mais عمل غلطه في الدوزيام سيكتور وين السيكتور وين لو فيراج دو لا بيسين اللي خلاه il a lâché معناها لي فور نتاعو ودو لا هاميلتون حتى هاميلتون معناها التور اللي خرجوا il était pas à l'aise ولا معناها عمل تور طيح على بوتاس حسينا شويه اللي سورتو على نيكي لودا هكا حتى من بعد في الراديو حسيناه تري اكسبريسيف سيت اكسبريمي بالموضوع هذاك فوالا Donc, هما déjà عملوا une minute de silence avant le départ. بعد حطوا لي شابو الاحمر كلهم تاع الكراب كل موجوده نيكي لودا الكل. مرسيدس عملوا اون بتيت ايتوال روج اللي باش تقعد جوسكا لا فان معناها باش تقعد ديما وعملوا زاد الالو روج هكا الالو روج. بيان سور معناها هو نيكي لودا معناها اللي عملوا ان غران سيبور المرسيدس خاطر il a la langue de bois Niki Lauda راهو سي با العبد اللي فيلوزوف كي تحكي معاه يجاوبك ديريكتومون وي او نو هو يقول لك جي با دامي يقول لك فهمت من لونسين ايكول بالحق معناها بازي على حاجات بالحق صحاح دون السونس اللي هو كانه نوعا ما كيما نحكيو دون السونس دو باتريارك معناها دون السونس اللي يحب كانهم ولاده كلهم دونك يعاون الكل ما عندوش معناها توندونس معينه وكل donc il a fait un plus كبير برشا c'est un grand battant les miracles اللي عملوا بعد الاكسيدون نتاعو معناها ان اوتر بيلوت معناها il abandonne complètement la compétition هو رجع وافيك اون ماكلارين وربح بعد لو تيتر معناها سي فينومينال اللي عملوا ثيرابي هذاك في ثيرابي تبع لوماج معناها اللي رينيه بعد من لي سبورتيف وكل سي امبلومون ميريتي بيرسوناج كيما نيكي لودا ورجع مع فيراري في ليكيب فيراري فهمت ومن بعد شد جاكوار en 2001-2002 شد ليكيب جاكوار التيم برينسيبال فهمت سي كالكان qui a donné tellement pour ce sport معناها ورينا لي زوماج من بعد من لي بيرسوناليتي حتى خارج الفورمولا 1 معناها حتى في لي زوبسيك تاعو جاني ارنولد شفارزنيغر وجا اللي يمثل برول اللي يمثل في بلاصتو في فيلم راش شوريك سي كوا لو بيرسوناج نيكي لودا معناها لامبورطونس لو بوا نتاعو في الدومين نتاع c'est un homme avec un grand H كما يقولوا الفرنسيس الجوار دونك باش نمشيو للبارتي نوفيو مع الفورمولا مع جوست حاجه برك نحب نقول هذاك كارلوس ساينز عمل بيرفورمانس باهيه اللي قاعده يا اون رومور اللي قاعده تحكيها في البادوك ديبار نتاع الفيتيل والغومور كي فا لو رومبلاسي ابارامون يحكيو على غروجون يحكيو على ماغنوسين معناها يا فما قاعده تدور الحكايه هذيا اللي انا راينا هولكنبرغ انا بدي رايي هولكنبرغ بالحق هولكنبرغ لو بيلوت معناها اللي اكثر واحد سو كوتي في الفورمولا خاطر بالحق حتى شفنا مثلا نشوفوا تو لي ريزولتا معناها كومباري بريكاردو معناها فايتوا في بوكو دو كورس راهو من اول سيزون ولعب زاد برشا معاه لا مالشانس ميكانيك هولكنبرغ دونك نرجعوا لهذا ونشوفوا التطورات شنو هي الحكايه شنو باش يصير في الجران بري دو كندا فوالا دونك وين فما دي ايفولوسيون موتور اللي نستناوهم برشا سورتو هوندا خاطر فيرستابين كان لاحظنا كورس كامله ورا هاميلتون ولاحظنا بربي على البوان هذايا جبت هوندا باش نطولوا شويه في الموضوع زاك هوندا معناها لي بيرفورمانس نتاعها ظهروا مع الشاسي ريد بول سوبر ترافاي وظهروا مع الشاسي ريد بول وظهروا مع فيرستابين
خاطر سي ان بيلوت فريمون هو كي الريبير ميتريز تو في ريد بول. فوالا هو الروبير دونك هو لي ريغلاج نجموا يعملوهم بسهوله اي معناها حاجه اخرى علاش روبير في ريد بول فيرستابين ما تنساش راهو 2016 دخل تورو روسو 2017 دخل هذا 2015 تورو روسو 2016 ريد بول ابخي 2016 ريد بول يعطيك الصحه بعد رجع هبطوا كويوت التورو روسو وطلعوا ماكس فيرستابن في جران بري برشلونه اول جران بري في ريد بول يربحوا معناها وراه شكون كيمي غايكونن سي با ريان سي با ريان فهمت فوالا خاطر الكورس كامله سي الخدمه تاع ريد بول كيفاش عطات لا شانس ماكس فيرستابن باش يوصل لهكاك مش كيما تو نشوفوا لوكلير اللي قاعده ليكيب نتاعو هي اللي تقعد ما تخليهوش معناها يدون هو سورتو الحقيقه الجران بري دو موناكو il a été très passionnant surtout بين لي دو بروميير وي حتى نلاحظوا حتى الكاميرامان ما وراناش فيتيل كورس كما خاطر يافي با فيتيل شوف فيتيل tellement il a eu des problèmes au début de saison قعد روتيري شوي يقول لك يغلطوا هما نتعدى انا مي سينو خليني هكا خلينا نعمل بوديوم خير اللي تي تري ساتيسفي فوالا تروازيام بلاس نتاعو ما كانتش متصوره خاطر هي تروازيام هي دوزيام بلاس مي تروازيام خاطر بيناليتي لفيرستابين اللي صارت في الستاند مع بوتاس ما نساوش كورس هاميلتون زاد معناها بالحق هاميلتون عمل اون كورس بلوس كو بارفيت avec معناها دي بنو اوسي غريني هكاك سورتو في سيركوي كيما موناكو لازم نفسروها ما فماش دو غرو فريناج فماش دو غرو فريناج شنو يصير لي بنو يبردوا برشا تولي الكرهبه انكوندويزيبل معناها تحس لي انت ما عادش تدور كيما انت تحب فيها ومالغري سا معناها شد افيك 0% في ليتا دي بنو شد بلوس كو 20 تور معناها سي ان ميراكل كيما قالوها فوالا اكزاكتومون سي ميراكل سيتي با فاسيل وسورتو افوار معناها فيرستابين ديريغ توا معناها tout au long de la course qui te met معناها لا بريسيون هذيك لا وحاجه اخرى نلاحظوها زاد فيرستابين اللي ما عودناش اللي يبدا بعيد راكح معناها نورمالمون ديما الى اتاك معناها او ليو دي دو تور الاخرين لا سول اتاك اللي عملها il aurait pu faire les attaques الاخرين مي هو لا il a géré sa course يقول لك معناها نتبع بشويه كان لقيت ما لقيتش خليني مالوغوزمون هولندا ناقص شويه فيتاس دو بوان الحقيقه خاطر في لي فيراج الكل فيرستابين لاصق هاميلتون بلو رابيد كهاميلتون خانوا شويه لو موتور هوندا في لي توجور نرجعوا على غالب مي هاميلتون il a bien معناها il a su gérer sa course تحمل البريسيون تاع زوز حاجات بنوماتيك وفيرستابين معناها سي انورم ونشوفوا ونعاودوا نقولوها معناها سي غراز زاد ليكيب نتاعو اللي جيمس معناها اليسون اللي انترفينو راهو باهتوا هما كيفاش اللي انترفينو خاطر نورمالمون هو الانجينيور دو كورس تاعو هو البيتر هو سي لا سول فوا اللي دخل اللي انترفينو باش كلمه هاميلتون وعطاه لا كونفيونس خاطر حتى لا سوليديتي ديكيب حتى 3 تور دو لاريفي معناها لاتاك تاع فيرستابين كان جا بيلوت اخر نجم نقول في عوض هاميلتون ما عندوش الاكسبيريونس هذيك راهو صار كونتاكت كبير هاميلتون الى سو معناها يبعد من فيرستابين ويخلي لو كونتاكت مينيم على الاخر ويكمل الى مينيميزي لي ديغا ومش اي بيلوت يجم يعملها وفي موناكو في موناكو في فيراج غادي سيري على الاخر برافو هاميلتون اون كورس بلوس كو بارفيت هو عنده خاطر عنده اون سيرتين جيستيون مونتال اللي هي تخليه يتصرف تصرف il est très complet mental et معناها on peut pas l'exciter ولا on peut pas le gêner normalement intellectuellement donc ينجم يقعد بنفس تحسه معناها ما يتبدلش دو كونفيونس يقعد عنده on dirait كأنه dans le sens معناها يتحنط dans le sens يقعد ديما في نفس الاسبري ومن الاول للاخر معناها يتعدى الفاز اخرى في مخه اللي الحاجه اللي ما ينجم يعملها كان كوادروبل شامبيون دو موند كيما هاميلتون ان ديرني بوين هذاك علاش هو فات قاعد هكاك فوالا سون بالماريس جوست ان تو ديرني بوين اون فيني افيك سا لازمني نحكي عليها خاطر لوكلير خاطر لا با شانس في موناكو خاطر عمل ديبيوت كورس باهي برشا ديبيوت كورس باهي برشا اي فوالا في لي دو ديباسمون تروازيام ما مشاش مع يولكنبرغ يلا غالب سي ما شانس مي هو راهو ذكرنا في الديباسمون تاع جول بيانكي ان 2014 عمناول في السورتي تونيل الى اورتي شو اسمه لي فران ايتي فيني تورو روسو فوالا وقبلها بعام في الاف 2 زاد الى في ان اكسيدون الى با تيرميني لا كورس معناها سي لا تروازيام فوا جيسبر كو عام الجاي ان شاء الله فوالا ان شاء الله عام الجاي يعمل حاجه باهيه دونك كلينا وقت نتاع الانديانا بوليس الانديكار لي 500 مايلز دونك شنو باش نحكيو على زوز حاجات اللي هما اول مره ان فرونسي بعد 99 سنه
بعد جاستون شيفرولي. فوالا بعد 99 29. سنه ان فرونسي او بوديوم دو لينديكار. وشنو هو السبيسيفيسيتي اللي صارت وينو صاحبنا؟ سيمون باجنو ولا الونزو؟ الونزو صح. الونزو صاحبنا لو بروبليم اللي هو مش الونزو، لو بروبليم سيتي ماكلارين اللي عم ناول elle s'est associée معناها une grande équipe d'Indica اللي هي l'équipe Andretti. فهمت؟ c'est une équipe légendaire معناها معروفة على d'Indica. الاخر. السناش عملت ماكلارين elle s'est associée à Carlin كيما نحكيو نقولوا ويليامز تاو في البوزيسيون تاعها فورمولا 1 معناها tu peux pas معناها demander à un pilote d'être très rapide وفي circuit il est pas très technique فهمت خاطر c'est la vitesse de pointe qui compte في Indianapolis. Donc il est passé par le rachat اللي هو في الكاليف. malheureusement ماكس شيلتون تعدى قبله ومالغري سا معناها دوبليش ويتعدى. مي سينون معناتها سيتي بريفيزيبل اون ايكيب معناها صغيره في الانديكار حتى كان تحط احسن بيلوت في العالم سي كازيمون امبوسيبل معناها دو فير غران شوز خاطر سورتو كان نشوفوا الكلاسمون تاع لي كاليف الونزو لي مانكي اكثر من 10 كيلومتر بار اور بارابور الاول في الكاليف اللي هو سيمون باجنو معناها لو تور ايتي جوي معناها سيتي امبوسيبل معناها لي بيرفورمانس وكل شيء بدل باش تعمل باللي باش يعمل معناها وكل شيء سي حاجه امبوسيبل. سينون سيمون باجنو عمل اون كورس بارفيت بول بوزيسيون وفيكتوار خذاها قبل دو تور دوبل على الكسندر روسي وبعد معناها الكسندر روسي il a essayé de porter des attaques mais il était très intelligent سيمون باجنو حاول ديما il change de trajectoire باش ما يعطيش الاسبيراسيون وهكاك بدل برشا لي تراجيكتوار تعمل برشا توربولونس على اللي وراك تعمل برشا توربولونس دونك يقعدوا شراكحين صحيح il a vraiment comme un renard معناها il a géré sa course surtout les 3 tours الاخرانيين il a dépassé ومن بعد il a gagné. برافو سيمون باجنو اللي نذكر الباركور تاعو ما كان سهل قبل في الفورمول رونو فهمت في لي فورمول دو بروموسيون قبل وعمل حتى لي 24 heures du Mans. Il confirme victoire méritée سيمون باجنو ولو تيم بنسكي خاطر depuis معناها plusieurs années ils sont ديما نرجعوا لي تيم خاطر سي البيلوت وحده زاد والكرب واحد ما يعمل شيء هما اللي يعاونوه باش يوصلوا باش معناها يرياليز الفيكتوار والاستراتيجيه الصحيحه نتاعو. سينون غران بري جي ان شاء الله مونريال نشوفوا لي زيفولوسيون موتور ان شاء الله هوندا تحسن لنا في الفيتيس دو بوينت هكاك فيرستابين يعمل لنا اكثر سبيكتاكل في لي كورس الجايين. سورتو عندنا 5 بلاس هاميلتون دونك جيسبر السنه يعمل حاجه زاد. عندك فيتيل فيكتوار عملوا ماكس فيرستابين وبوتاس هما اللي على البوديوم عملوا دونك اون فيرا السنه شكون اللي باش يكونوا على البوديوم. نجموا يتبعونا على الفيسبوك اون لايف فوالا لي ريزولتا كلهم موجودين تايمينغ لايف على الباج اكتوتو في الفورمولا في لي غران بري الكل في السيزون كامله فوالا. ونتقابلوا ان شاء الله في الحلقه الجايه من كافي اوتو ان شاء الله تبدا فيها فورمولا وزاد فيها بتاتر دي نوفوتي سور النيفو سوا سبور فوالا دبليو ار سي فما خاطر ولا زاد على النوفوتي في تونس شنو ثم سبور ميكانيك وي ان شاء الله ولا النوفوتي في تونس ان تيرم دو اي سي ولا نتاع كراب اللي يجيو لتونس. دونك نقول لكم الى اللقاء اتري بيانتو نورمالمون ان شاء الله عيدكم مبروك ان شاء الله و ابيانتو ان شاء الله. ان شاء الله عيدكم مبروك اتري بيانتو. تشاو.